ألا تراني الآن؟ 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 لا، لا، لا. لا، أنا أسمعك فقط. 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 لا أرى شيئا يا أمي. لا أرى شيئا يا أمي. لا أرى شيئا يا أمي. لا أرى شيئا. لا أرى شيئا يا أمي. لا أرى شيئا يا أمي. أدركني يا أحمد. أدركني يا أحمد. أدركني. أدركني يا أحمد. أدركني. أدركيني يا أحمد. أدركني يا أحمد. أماه، ماذا جرى؟ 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 أخوك يا ولدي. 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 يقول إنه لا يراني. يقول إنه لا يراني. يقول إنه لا يراني. يقول إنه لا يراني. يقول إنه لا يراني ولا يرى شيئا. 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 ألا تراني الآن؟ لا، لا أرى شيئا يا أمي. أدركني يا أحمد. أماه، ماذا جرى؟ أخوك يا ولدي. يقول إنه لا يراني ولا يرى شيئا.